اصلا، من الدم والبادي اصلا، حتى يا بشار تتعلم، حتى يا بشار تتعلم. الموت ولا الموت. اي شيء انا بس كانه حكيت معك. ممكن ان نتصل بيك عن طريق التليفون او انت؟ طيب اعطيني رقمك. اعطيني الموبايل. هات هات الموبايل. الموت ولا رقم ايه؟ رقم، لا لا، رقم، الرقم. الرقم. سوريا للثوار، غصب عنك يا بشار. سوريا للثوار، غصب عنك يا بشار. سوريا للثوار، غصب عنك يا بشار. ما في شارع، ما فينا موت. 22/5/2012 لجنة مراقبين في مدينة كسوة. ما بيشارك. ان شاء الله اي شيء يصير انا اتصل فيك واقول لك انا معرض على الخطر، وانا اجي عندك وانت تحمي. انا اسمي عمار. شكرا. عم يصور. انا لانه حمايتي الشخصية.